السلام عليكم الخوت، الناس اللي تيديروا livraison ولا اللوافريه اللي بحالي انا. هانتوما هاد السيد هذا راه نصب عليه واحد الدري. المهم هانتوما تتصنتوا وقولوا لي اش بان لكم في هاد القضية دي اللي طرات لهاد ال livreur هذا. علاش ما درتهاش من الاول؟ علاش؟ السلام عليكم الدراري، اليوم نقول لكم كيفاش تنصب عليا بسبب العاطفه. كما العادة خدام في livraison tranquille، جاني message جاوبت عليه عادي، دويت مع واحد البنت قالت لي خويا خاصني شي سخره للاناسي، قلت لها مرحبا ما كاين حتى مشكل. صيفطت لي السخره اللي خاصها. انا une fois شفت 200 درهم recharge قلت ما غاديش نزعم مع السيدة حيت normalement commande اللي فاتت 150 درهم ضروري virement، باش نقدر ندوز لك la commande ديالك. قالت لي OK ماشي مشكل. صيفطت لي ال reçu ديال الشعبي بنك، انا عندي التجاري ال CIH. قالت لي راه صيفط لك في التجاري. دخلت التجاري ما لقيت والو، دخلت ال CIH ما لقيت والو. قلت لها اختي راه ما وصلنيش ال virement. قالت لي لا راه من بنكه لبنكه كيتعطل باش يوصل، خاص 48 ساعه. قلت لها اختي صيفط لي instantané ما صيفط. قلت لها ولكن ماشي مشكل، هنا فين خدمت العاطفه، غندوز لك la commande ديالك 48 ساعة ويدوز ماشي مشكل. خديت داكشي اللي خاصني ومشيت لعندها. فاش مشيت وصلت للاناسي، انا جاي من الرحمه، تما فين صيفط ال recharge. une fois غنصيفط ال recharge قالت لي لا راه ما وصلني والو، صور لي التليفون ديال مول الزراعة حيت انا راه ما وصلني والو، بلي راه ال message وصل كذا وهادي وهادي. لا المهم صورت ليها بلي راه وصلها 200 درهم. انا مشيت للجامع direct ديال علال الفاسي في الاناسي، وصلت لتما كنقول لها اختي راني وصلت لعندك، ما بقاش كتجاوب. شوية كطلع ليا شرطه. تما بديت كنحس بالصهد، mais قبل سكرينيت ال conversation كاملة من A ل Z، كنت حاسس بلي راه كاينه شي حاجة ماشي هي. المهم تقديت داكشي كامل، وصلت للاناسي، صيفط ال recharge، بقاش كتجاوب، ما بقاش كيجاوب. دابا دري ماشي دري، I think بلي دري، ما عرفتش واش دري ولا دريه. المهم كنقول غيكون دري. بلاتي ندخل Truecaller دابا. هذيك النمرة اللي صيفط فيها ال recharge ماشي هي النمرة اللي كنهضر معاها. Truecaller يلا فكرت فيها، كون فكرت فيها من الاول ما كنتش نوقع في هادشي. Truecaller نشوف فيها كهليل نصاب dealer Orange، يعني déjà داير نفس النصبه لبنادم. النمرة اللي صيفط فيها ال recharge، النمرة اللي صيفط فيها ال recharge مكتوب فيها خليل نصاب pro. علاش ما درتهاش من الاول؟ علاش؟ اذا درس وتعلمناه، الا ما وصلش virement instantané ما يمكنش لك تثق في شي واحد. ولا ما جيت عندك اختي ولا خويا قلت لك خويا ما وصلنيش ال virement، راه ما وصلنيش ال virement، تيوصل غنخدم معاك. الا ما وصلش ما عندي ما ندير لك، تيوصل اخويا. ولا sinon عاود صيفط virement اخر instantané، يوصلني ال virement ديالك نعاود نردو لك. هذا ما كان الدراري، تلاقاو في فيديوهات الجايين. تشاو تشاو. اخوان تقول لنا شنو هو الغلط اللي دار هاد ال livreur هذا، وبالنسبة اللي ما مابونيش في la chaîne تابونا ويخلي commentaire زوين.